اليوم السبت مولاي، راه غادي كندور براسي، غادي نشرب واحد القهوة كحلة في la corniche. وملي باغي تدور براسك تمشي عند الحلاق، هو يقاد لك ويتحفك. ها الحجامة كيمشيو عنده غير المعاكيز. ياك؟ ايه. ايه والله ما زدني علما. شتي بالحدا قال لي عطاني الله مولاي. انا راه حتى راسي كنحسنوا راسي. ايه بقى نضحك. واش عندك ما تحسن الزين؟ كاين راك محسن من عند الله. المهم شنو بغيتي؟ شنو كاين؟ احسن غير الله يخليك، بغيت نسقسيك هاد الايامات واش ما بين لك شي حد براني كيتخطر هنا في الحي كيشوف جهة داري؟ ايوا راه الزنقة هادي السي مربوح، راه كدوز على الرام ديال عباد الله، واش انا غير اللي داز نبقى حاضي فين كيشوف؟ لا انا بغيت نقول لك زعما شي واحد كيشوف جهة داري شوفت الخضر. انا كيبان لي غير هذاك رابح هو اللي ملي كيدوز من هنا كيبقى يحرج ليا في السلعة حتى كيبغي ياكلها بعينيه. ما فهمتنيش، بغيت نقول لك زعما واش ما سبحان الله شي حد هنايا جا كيسولك عليا ولا على ولدي لطفي؟ ايه فكرتيني، جا عندي واحد السيد بغى يكري شي دار. ايوا قلت له اودي كاينه واحد الدويره حدا السي مربوح، والسي مربوح الله يعمرها دار، الله يعمرها خيمة، راجل كريم وباب دارو ما عمرها ما كتسد. واش داك اخويا؟ اش داك دير لي تحت العارضة؟ اش داك؟ علاش قلت لك ما قلت غير المعقول وشكرتك. واش كتقول لي باب دارو ديما محلول؟ راه تسرقت. تسرقتي؟ مبارك مسعود. شنو؟